جه اليوم المنتظر ومارو نزل البومه الجديد. طبعا زي ما انت عارف ان هو كان قال انه هينزل يوم 29 بنفس ميعاد نزول البوم ويجز. مش عارف الصراحه الحركه دي هل هي حركه دعائيه من مارو ولا هي مجرد نكش في ويجز. والالبوم اصلا كان متسرب منه اجزاء كتير على التيك توك عامه. ففي الفيديو ده هنتكلم عن البوم مروان موسى الجديد وهقول انهي اكتر تراكات عجبتني في الالبوم والكلام الجميل ده كله. فحضر خربوش الشاي بتاعك ويلا بينا نبدا. ازيك يا حبيب اخوك عامل ايه؟ النهارده هنحلل البوم مروان موسى الجديد. الالبوم اسمه الماتادور، وماتادور دي كلمه اسبانيه معناها الحرفي مصارع التيران، بس اكيد هو مش قصده كده يعني فاهم. هو قصده ان هو البطل الرئيسي بتاع العرض ده فاهم، بتاع الشو. المهم الالبوم مكون من 10 تراكات فيهم 5 فيتشرز واللي هم كريم واسامه، موسى سام، دنيا وائل، بيسو وبلطي. كل تراك منهم ليه الاوفيشال ليركس فيديو بتاعه. تعالوا نبدا باول تراك في الالبوم وهو ماتادور. بيبي قولي لي مي امور، شامم ريحه بطل عالم في التراك ده. بيبي قولي لي مي امور، عايزه تصاحبيني زي البرد فيها الدور. روش فشخ البورده، لعبها على دور البرد وكده فاهم، مش قلب الكلام يعني. ايه يا اسطى انت نسيت ان انت الماني ولا ايه؟ شاطر بس تربي لي شنبك بس ما تقدرش تقل ادبك. برضه حاسه رايح ناحيه ويجز شويتين، بس خلينا نصفي النيه دلوقتي. وبس كده التراك كله بيكمل بنفس الطريقه فاهم، نفس الفليكسنج والروشنه وكده يعني. تراك رايق بس ما اظنش اني احب اخليه على الريبيت عندي فاهم. نروح لتاني تراك في الالبوم وهو مطروش. البيت جامد فشخ وشكل التراك ده مهايبر. رصة البيت خلتني افتكر ان هادي معمر هو اللي عامله، بس ما طلعش هو، طلع بروديوسر اسمه حاتم. انا جاي اقفل على الكلام الرنا في ايدي الجنيهات عصابي. دخلت مروان موسى جامده فشخ وتحسها دخلت مهرجان كده. بحب مره لما يعمل تراب شعبي او مهرجانات عامه. رنجه قطه جامده عودها عزف على الكمانجه خروجه مع ولاد في شيك. سويتش الفلو مع الالات اللي دخلت مع مارو دي رايقه قوي. 5 بحبك انت بتحب مني بتحبي سني بس انت جنزي الفلو ده رايق فشخ. حاسس ان الجزء ده بالذات هيفرال جامد على التيك توك. يا اسطى اصلا يا اسطى اللقطه بصمه اصلي يا اسطى بفر. هنا بقى نقدر نقول اللي نكش ويجز. مارو هنا بيرمي على الحوار اللي كان حاصل معاه زمان هو ويجز، واللي اكيد كلنا عارفين، واللي هو ما تقوليش اصلا. طب بفا يا اسطى اصلا. وده كل حاجه في التراك ده. التراك عجبني اكتر من اللي قبله. نروح لتالت تراك معانا وهو المكان. اغني لك التراك اللي بتحبه، قلت امسع الشباب يا شقه يا ابني لسه زي مارو بيرص وبده مبشره للتراك. الفلو بتاعه رايق على البيت وبيستعرض مهاراته الكتابيه في التراك ده. ايدي ناشفه رجلي تقيله تحب نلعب على كام بغير. هنا الهوك بتاع التراك مارو قال ينوع ويخليه غنى فاهم، ما يخليش كله رص يعني. الحته دي حلوه فشخ. الفلو ده احسن فلو في التراك كله بالنسبه لي. وبس كده دي كل الهايلايتس اللي كانت في التراك. وكتراك هو رايق ومروان موسى مش حلل البيت، بس لسه لحد دلوقتي بالنسبه لي بفضل مطروش. نروح للتراك الرابع معانا وهو ما تفهمنيش غلط. تراك صيفي بحت يتسمع على الساحل والجو ده، والتراك عموما ما فيهوش حاجه تتشرح او تتقال. الصراحه بالنسبه لي ده اللي تراك في الالبوم لحد دلوقتي، مش جوي يعني. نروح للتراك اللي بعده وهو شكلك مجنونه مع كريم واسامه. شكلك مجنون. ده التراك اللي هيشتغل في كل افراح مصر. فيتشر كريم واسامه حلو فشخ، عامل فايبس جامده قوي في التراك ده. عارفين ما انا اللي هرشك بلاش نتاكسي لا افتكري لا رو. فيرس مارو برضو حلو، بس الصراحه كريم واسامه هو اللي مودي التراك ده في حته تانية، هو اللي شال التراك ده يعني. اسمع كده. اللبس الغالي مين اللي جاب بسبوسه والشاشه 60 بوصه. نروح للتراك اللي بعده وهو ما فيهاش. قرب لي تعالى ده انا شفت كتير، ده انا اللي قلبي عليك انت اللي فجاه مشيت. تراك ملعوب فيه خامات شعبي طبعا، ده اكيد مروان موسى هو اللي عاملها، لان دي الرصه بتاعت مارو اللي كلنا عارفينه بيها. دي احسن حته في التراك بالنسبه لي. التراك في المجمل ما فيهوش كلام كتير او حاجه تتشرح، هو مجرد تراك تتشل معاه فاهم. نروح للتراك اللي بعده وهو مش موجود مع موسى سام. انا مش موجود بخش واحده في 2 بتغاب بتدلع. مزيكا رايقه فشخ وفيتشر مش متوقع خالص اننا نسمع مروان موسى وموسى سام في تراك واحد. فتقدر تقول كده انه تراك اسماعيلاوي فاخر. فيرس موسى مش اقوى حاجه الصراحه، بس رايق يروقك كده فاهم. انت متابع صح بطل تفتح ستوري 7 صنبه وتكون. وهنا مارو بينكش ويجز تاني بيقول له يبطل يفتح ستوري، في اشاره يعني ان ويجز دايما بينكشه في الاستوريات والشغل ده. دي كانت كل حاجه تتقال عن التراك ده. نروح للتراك اللي بعده هو مكان في قلبك مع دنيا وائل. بيت صيفي وعجبني الجيتار اللي بيتلعب ده. ومن الانترو بس كده اظن انت اكيد عرفت التراك هيبقى عامل ازاي. في مكان في قلبك اقول ده ممكن.
بالظبط كده، التراك صيفي رومانسي، وانا الصراحه ماليش في التايبات دي من التراكات، هو اصلا ما فيهوش حاجه تتشرح يعني فاهم. فنروح للتراك اللي بعده وخلاص، وهو تراك لابوب. هي اللي جايبالك المرضية ومرجعاك بضهرك ليا ومدخلاك نحو الأمية. سامبل روشه فشخ، خد صوت مجدي شطه وسامبله دماغ يا مارو والله. بالجليل وادى الويل بيبي سموت زايد طول الليل. دخلت مارو على البيت رايقه قوي، والبيت كرييتيف فشخ. انا بحب التايبات الجديده على السين دي عشان الواحد بقى بيزهق من التراك. من غير فزلكة نايمت الكل بدري بس صاحي للتكسكة معدي. ما اعرفش مين الراجل ده، بس دخلته جامده على البيت، والفيرس بتاعه برده كان رايق، فشكله هيكون له مستقبل حلو يعني. نروح للتراك اللي بعده والاخير معانا في الالبوم، وهو فاكر بس ناسي مع بلط. ما بس راسي انا كنت فاكر نفسي طيب وانا قاسي، انا كنت عامل نفسي عارف. تراك حزيني وسط المهرجان الصيفي ده، بس فلو مارو رايق قوي وظابط جدا مع المود، وباقي الفيرس بتاعه لذيذ. حسيت بوجيعة يا اخي مشيت وزرت الطبيبي قال لي بيبي انتي قلت له فيك التيب. دخلته سموز فشخ على البيت، وتحس اصلا في فيرسه بيحكي لك قصه مش بيغني. الاتنين الصراحه عملوا شغل عالي قوي في التراك ده، وما فيهوش حاجات تتشرح فاهم، هو يتحس اكتر، والبيت مودي التراك في حته تانية خالص. كده نكون خلصنا الالبوم. بكل شفافيه كنت متوقع حاجه اقوى من كده الصراحه. انا ما بقولش على الالبوم انه مش حلو، بس كنت متوقع حاجه اقوى فاهم. يعني من ال10 تراكات دول مثلا ممكن احط 3 4 منهم على الريبيت مثلا. انا كنت متوقع ان انا ممكن احط 8 9 منهم فاهم. احسن تراكات في الالبوم ده بالنسبه لي مطروش. يا عم رجعت امتى؟ بقالك قصة سنة ونص، هتجهز امتى؟ في سينا كنت رافع شكلك مجنونه. جنانة كنا عارف انها حالة، بس ان اسيبها ده استحالة. طب كلها وفاكر بس ناسي. على الحي الدبلوماسي عامل فيها سعيد دفن احساسي يا ده ذوق الشخصي عامة. والحقيقة برضه لازم نشيد بمروان موسى السنة دي، الراجل منزل ألبومين في سنة واحدة، فهو يعتبر حرفيا بينافس نفسه. فبس كده يا صديقي، لو عجبك الفيديو متنساش اللايك والسبسكرايب.